أنا من منبج وحبيت أعزي أهلي أهل دير الزور. الحادث اليوم الصار بينهم 40 قتيل من نساء وأطفال، الله يرحمهم يا رب، ولا حول ولا قوة إلا بالله، وإنا لله وإنا إليه راجعون، وقدر الله ما شاء فعل. ويا أهلي يا أهل دير الزور، لينا الله، لينا الله يشوفنا وعينه علينا. لا دولة دريانة بينا ولا صخام دريانة بينا، بالله الدولة شاطرين بس دريانين معلم، يركبون هالتاهو ويشفطون يمين ويسار. وأهل الشرقية السلام عليكم. ليش خيو؟ ليش المساكين هذول؟ ليش مشان الله؟ ليش احنا مظلومين؟ هذول هذاك الراح قلنا خيو، يعني حيش سامعين، يعني الله ما يخافوا. قلنا خيو هاي الدولة الجديدة منا وبينا، هسه يزبطون الوضع، يديرون بيننا. احنا على طول على التالي، يعني لا حول ولا قوة إلا بالله، وحسبنا الله ونعم. الله يصبر أهل المفقودين والماتم، الله يصبرهم. وأقول لكم ليكم الله، لينا الله خيو.